السلام عليكم يا احلى متتبعين، كي دايرين؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. وهاد الشيوا واللي صبات تلقاكم ان شاء الله وانتم فرحانين بها. حنا بعدا فرحانين بها الحمد لله. السلام عليكم خالتي. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم بناتي ووليداتي. دخل عليكم ان شاء الله هاد الشتاء بالرزاق وبالتيسير وبالهنا نتوما ووليداتكم والوالدين والحباب والخوت. الحمد لله انا كنشوف دابا من الشرجم الربيع تبارك الله كاين، اللهم لك الحمد. الله يفرحكم، الله يعمر قلبنا بالله، والله يهدينا على بعضياتنا. امين يا ربي. ايوا. المهم بنات، اليوم الجمعه، جمعه مباركة ان شاء الله على جميع المسلمين. راه كسكسو ان شاء الله. هذيك شوية خالتي، راه كسكسو ديالنا البنات راه كيطيب، راه شاركناه معكم شحال من مره. خالتي اليوم دارت عاوتاني البلبوله و même temps يعني باش نربحوا الوقت كسكسو كيطيب. وخالتي قالت لي بزاف ديال يعني جيراننا وهذا كانوا طلبوها، اللي كيتبعونا كانوا طلبوها، قالوا لا عافاك بغينا الوصفة ديال القرص ديال القرص، حيت خالتي تبارك الله كيجي القرص زوين. صافي، وقالت لي انا نوريها البنات، قلت لها مرحبا. يلا ان شاء الله خالتي نبداو مع المقادير. بسم الله. المقادير بسيطة وقليله غير ديال الدراوشه بنتي، انا ما كنتعلق فين نتفلق الحمد لله، وكيجي زوين اللهم لك الحمد. بسم الله على بركة الله. كندير لاله كاس ديال سنيده، ها هو كاس الا ربع هكا ديال الزيت. انا ما كنديرش البيض في التخويضه. كندير لاله معلقه النافع، قريصه د الملحه، كندير معلقه ديال الخميره، هذوك الدويدات ها هما. حبيبات. حبيبات، هذوك الحبيبات، الله يعطيكم الحب من عند الله. كندير جا خمارة هادي ولا vanille. كنديرها لاله الحليب على حسب، بغيتي كاس بغيتي جوج كيسان على حسب التخويضه. على حسب الطحين اللي عندك واش كيشرب ولا لا. لا، على حسب اللي غديري، كيلو ديال الطحين ولا كيلو ونص، ولا بغيتي ديري حتى يطرد الحليب ديري، ولا كيخرج بزاف، خرج حتى 100 حبه ديال القرص. ديال القرص. المهم انا درت دابا غيكونوا جوج كيسان، انا غنعبرهم قدامكم ان شاء الله الا كتب الله. كنديرها بنتي هادي شوية ديال الزنجلان باش كنزين في الاخر، ما كنديروش في العجينة ما كيبغيوش. كندير هذه بيضة وحده باش كنزين، كندهن به الاحمر القرص. كندير قطيره ديال القهوة اللي عندك في الدار، ماشي المهم ديري نسكافيه ولا هذه، فطرنا فيها بالصباح راه مضيع. ناخذ منها غير معلقه هكاك نخلطها مع بيضه. كندير معلقه نص معلقه ديال الخل باش كتحيد هذيك الزفوريه ديال البيض. ايوا في الدهين. في الدهين. كندير قريصه ديال الملحة على حسابك، على حساب الذوق اللي بغيتي. بسم الله. شحال ديال الطحينه خالتي تما عندك؟ كيلو ديال الطحين ها هو. 4 ديال الزلايف. 4 ديال الزلايف، 4. بسم الله. القرص ما كيبغيش بزاف يكون حلو، كاين اللي ما تيقدرش لهذيك الحلاوة. بسم الله. ها الحليب ها هو، غندير جوج كيسان الا كتب الله. والبنات راه مهم ليكم ال goûter في الدار، ولا بغيتو تصيفطوه مع وليداتكم في المدرسة ولا شي حاجة. واليوم الجمعة عاوتاني كيبغي بنادم باش يدير كاسكروط، ماشي تبقاي تجري تقلبي على الكومير. القرص زوين في الدار، ولا كتبغي ديري للدراري في المدرسة. ها الماء يكون دافي شوية، ها جوج كيسان ديال الحليب. بسم الله. دابا خالتي هاد القياس شحال غيخرجنا من حبه؟ شي 30 حبه ولا 34 هكا. ولا جيتي تشري من الزنقة، القرص ديال الدار ماشي بحال الزنقة، كيخرج لك 30 حبه، ضرب ليها الحساب شحال كطلع. حنا درهم الحبة هي 600 درهم. 30 درهم. ها هي بنتي، ها جوج كيسان ديال الماء، درت جوج الماء وجوج الحليب. الا ما عندكش غديري كاس الحليب وديري جوج الماء. الا ها معلقه ديال النافع، كندير النافع مطحون. كندير انا هذا كاس الضرب ديال الزيت، ها هو كنقطرو ما كنضيع بها. كنزيد نشلو بشوية د الماء. شوية. كندير انا هاد الخماره ديال الحلوة ما حتى يطبخ. معليش ديريها من الاول، كيولي القرص خفيف وكتعجنيها معاه وكيخمر في الساعة، ما كيتعطوش في الخميره، ماشي بحال واخا البرد. واخا البرد كيخمر في الساعة. شحال تقريبا خالتي الوقت كتخليه؟ كنخليه دابا شي نص ساعة في القصريه، وكنقرصها وثاني نخليه شي ساعة هكاك باش يخمر. صافي كندهنو ونطيبو. كندير الملحة. هاد الخميره غنخلي فيها شوية د الماء باش تفزق ليا. والله يفتح لكم ابواب الخير. الحاجة اللي درتيها بنتي في دارك احسن ديال الزنقة، كتقتصي على جيبك وكديري الحاجة اهم حاجه كتعرفي ولادك شنو كلاو. هاكا عجنتي درتي الغدا كيطيب، عجني قرص قدامك ماشي مشكل. والبنيات اللي خدامين الله يسهل عليهم، بحال هكا نهار الحد ولا السبت الا جالسين في الدار ويعجنوا هذاك الشيء لوليداتهم يديروا في الثلاجة ولا في الفريكو كيبقى مزيان. ها هو ما كتضيع حتى حاجة الحمد لله. ها الماء داكشي الماء اللي سخن ها هو. بسم الله. الله يعمر قلبنا بالله، والله يدينا على بعضياتنا، والله ينور. نوصيكم بنياتي ونعاودكم تهلاو في والديكم، الله يخليهم ليكم. ما كاين اللي ضرب تماره على ولادو بزاف، وكنطلبوا ربي يردوا لي حتى هو من داك الشيء، يردوا لي شوية من داك الشيء مسكين، ما حد باقي صحيح في الحياة. بسم الله. ها هو هذاك الطحينه خالتي مغربل. غربلتو. 4 ديال الزلايفه البنات، كيلو. كيلو ديال الطحين انا معانا قدرت. الا ما عندكش زلايفه العبار ديري، كاين اللي كيبغي العبار بالتدقيق، ديري 8 ديال الكيسان ديال العنبه. وبنادم عيني وميزانو كاع الا ما ها انت غتشوفيها بحال كتعجني العجين، يقدر هذا ما يقدني مع زدت شوية ديال الماء. كنت كندير 2 كيسان ديال، كندير غير كاس ديال الحليب و2 كيسان ديال الماء اليوم شوية زيتو، بغيتو كثير شوية غنزيد شوية. خصني شحال غادي تزيدي قيمة زلافه؟ انا غنشوف حتى نغربلو نجيبو. انت خالتي راه زدت ليها تما جوج كيلو ديال الطحين بحال هكا. ما قلت لك اليوم زدت واحد الكاس ديال الحليب، وما ولفت كندير غير كاس الحليب. انا غنشوف اما نديرو كامل. المهم هو بحال العجين، عينك ميزانك، ما يكونش قاصح بزاف ما يكونش جاري بزاف. هذاك الاخر ال brioche ان شاء الله تا شي نهار نديرو لكم ال brioche اللي كيبغي يكون جاري، وما هذا كيبغي يكون قاصح بحال كتعجني العجين. المهم غزالاتي ها هو علكاتو خالتي مزيان، زادت فيه واحد المقدار ديال الرابعة ديال الطحين، زليفه وحده. مع داك الكاس ديال الحليب اللي خصك ضروري، وما كيجي كيلو هو هذاك النيشان. دابا بقات واحد الرابعة بحال قلتو البنات، فيه كيلو وربع، 5 ديال الزلافات ديال الطحين. ها شتي دابا خالتي شنو غادي ديري ليه؟ نقربوا شي شوية الكاميرا، ندير سميتو، نديرو في هاد، غادي ديري في ديك القصريه، حيت هادي غادي نسقيو فيها كسكسو ان شاء الله باش نتغداو ياك. واخا المهم البنات كنعطيكم القوام ديال الشكل ديال العجينة، ها كيفاش كتكون، يعني شي شوية قاصحة. صافي خالتي غادي ديرها تما في ديك القصريه. شوف واحد ذكر الله واش وقف ليا تما في الشرايجم، كنعطيهم الخمس ديما كيجيو لينا البنات ونهضر زويون. مسكين نهار الجمعة مشى مسكين. ها هو شتي فاطمة زهره. بلاتي غنغطي بالميكا باش كيخمر. ضروري البنات، خلي شي نص ساعة هكا. شتي كدير لي هكا، راه مضيعة كاع الميكا ما تقطعهاش، خليها هكا. شحال كان هذيك الميكا مرة اخرى الا عجنتي بغيتي ديري فيها العجينة. ها شتي. غنخليه نص ساعة هكاك باش يخمر. ايوا صافي البنات، وعاد نتلاقاو عاوتاني ان شاء الله بحول الله. المهم البنات كيف كتشوفوا خلينا تقريبا واحد الساعة، نتوما راه خمر تبارك الله هو خمر. مع القصريه ديك الصغيرة غنحطو في القصريه الصغيرة الاخرى الكبيرة. على قوة الله وكبر البنات. دابا شنو غادي ديري؟ غادي تسرحيه ياك؟ غنطلقوه باش نقطعوه. تسناك تجيبي لينا. المهم البنات صافي هي القرص هي كتطلق فيه خالتي، يعني والسمك داكشي اللي بغيتو، الغلط داكشي اللي بغيتو. انا غندير دابا، انا نقطعو دابا. شنو هادي حبيبه؟ رقيقه. واقع. اذا بنتي حسيبه. فران البنات راه déjà خالتي شعلات عليه. لا لا. مازال اول ويلي. بنات. ويلي، هذا مازال كتخليه يخمر شويه، ياك؟ خليته يخمر باش ما نبقيت. وكنت غنخرج عليكم. لا لا، يضحكوا علينا الناس يا. كرا اللاطا وجدناها، تستفي في اللاطا. الا ما عندكش هاد الطبع ديري. نعستي ولا؟ ديري زلافه ولا ديري اللي بغيتي. فين شي وصلتي؟ كاس لزلافه كبيره. نتوما البنات هما تيتستفوا هنايا، وباش عاد كان من بعد يزيدوا عاوتاني يرتاحوا يخمروا، نخلطوا البيض مع القهوة وندهنوا ونرشوا بالزنجلان. يلا نتوما معنا حتى لاخر لحظه. يلا البنات. بسم الله، بيضه، ها بيضة كلها كنديرها. بسم الله، كنديرها لالا شوية د القهوه. كحلة. كحلة لا عندك نسكافيه ولا، المهم حنا كنقضي باش ما كان. كتعطي شوية اللون بلاتي. بسم الله، كندير شوية د الخل باش ما كتبقاش هذيك الزفوريه د البيض، شي شويه. بسم الله. ماما. حبيبه. بابا. ها هي، بسم الله، نسوقوها بالهي الاولى على بركة الله. نجرب نجرب. بحال بحال، ماشي مشكل. بسم الله، وحاولوا زعما ما تلصقوهم. حيت راه البنات راه مازال كيزيدوا فيضوا. باش ما يجيوش معضوضين، بحال معضوضين من الجناب. اكثر هي الا عندك الضياف. الله يسهل عليكم يا بنتي، الله يعاونكم. ودهن ديما، دهن الجناب باش كطيب. تحمر كلها. اه، باش ما تبقاش بيضة من الجناب. ديري هكا، ها ديري كده. كديري هكا. الشنجلان على حساب، كتبغيه كتير كتري، تبغيه المهم قليل. بنادم كيجيب هذيك كنجيب هذيك 5 دراهم الجنجلان، كنغسلها ونقيها ونديرها في القريعه الجوج، كتبقى مزيانه. يلا خليتي. ودابا الفران شعلتي عليه؟ ولا شعلت. صافي. شحال اخالتي تقريبا كديو الوقت في الفران؟ ماشي نص ساعة هكاك، لا ما كنجرد الفران باش ما يتحرقوش ليا من التحت. غير بالمهل. ايوا البنات، صافي، ها هو القرص وجداتو خالتي. هانتوما ها هما كيجيو زوينين مفشفشين. يعني هاد السمك تيبقى لكم نتوما الاختيار شحال بغيتو. خا لنا خالتي. بسم الله. حل لنا غا بيديك. غير عاديين، غير بلديين، حنا غير بلديين. ايوا قلنا نقطعو تقطيعه زوينه، ها. ها نتوما. ما حد باقي دابا، باقيين سخونين شويه. السمكة كيبردوا شويه. ها ما كيبانو من الداخل زوينين بزاف، بالصحة والراحه. والله يسهل عليكم. حتى نتوما ديروا لوليداتكم في الدار. كيلو وربع ديال الطحين، تبارك الله خرجت 34 حبه، الخير والبركه. وحتى اللي كيبيعوا ماشي حسدناهم، الله يسهل عليهم، الله يحن عليهم، الله يحل عليهم ابواب الخير ان شاء الله باذن الله. والله يسهل عليكم بنياتي وليداتي، والله يدخل عليكم ان شاء الله هذا النهار الجمعة بالرزق وبالتيسير وبالسرور. والله يسهل لكم وليداتكم ويسخرهم لكم الله. واللي مسكينه بغات تبدي ديال الحنات ليلة الجمعة ان شاء الله تزوج، الله يجيب ليها شي زمان زين صالح، شي زمان زين ان شاء الله. والله ينور طريقكم والله يفتح لكم باب الخير. والبنات جربوا هاد الوصفة هذه ديال خالتي وجاوبونا، ضروري جاوبونا في التعاليق، قولوا لنا واش طبقتوها ولا لا، كي جاتكم، واش سهلة واش صعيبه. وشكرا لكم على حسن التتبع، وما تنساوش abonner. سلامه.